السلام عليكم. رجعت لكم في الجزء الثاني تاع les tartelettes. دركا راح ندير معكم الكريمة تاع diplomate. هذه الكريمة تجي بزاف بنينه. طلعوا لنا التكبيس من قبل ما نبدا. مرحبا بكم كامل اللي كانوا حاضرين معايا صباح، يبينوا رواحتهم ب commentaire. يلا البنات، مرحبا بكم كامل، طلعوا التكبيس، واللي كان معايا الصباح يكتب تعليق. صباح الخير، سلام، مرحبا بكم البنات. الصباح كنت درت لكم les fonds de tarte وكريمه القارص. دركا عاودت لكم في الجزء الثاني، رايحة ندير لكم crème diplomate. عليكم السلام. هذه الكريمة القارص خدمتها صباح، ودركا حنخدم لكم كريمة واحدة اخرى. راني هنا، مرحبا بكم. هيا طلعوا التكبيس البنات، حنديروا كريمة واحدة اخرى. يلا رايحين نديروا les tartelettes واحد اخرين. وجدوا رواحتيكم، راهم جايين وصفات بزاف شابين. اللي ما شافش الصباح يلقى كلش مسجل في اليوتيوب. اللي راطى الصباح ال live يلقى كلش عندي، ما راطيتو عندي من عندي والو. ديروا برك متابعه. مساء الخير، مساء النور. شوفوا البنات، طلعوا التكبيس من قبل ما نبدا باش ما نبقاش نعاود للناس. كل ما تكبسوا كل ما يزيدوا يجونا ناس جدد. كبسوا كامل، كبسوا كامل، خير من اللي نهبط live ونعاود نفتحو. كبسوا باش نبقى معاكم، طلعوا التكبيس باش نبقى هنا. يلا كامل كيما راكم طلعوا التكبيس، راكم رايحين تستفادوا بزاف معايا. كبسوا من قبل ما نبدا، 5 دقائق الاولين طلعوا لازم au moins 5000 تكبيسه. عليكم السلام، مرحبا بكم. هكذا يعطيكم الصحة كامل. كبسوا كبسوا، ما تحبسوش حتى يجوزوا 5 دقائق، au moins 5 دقائق الاولين كبسوا فيهم ضروري. عليكم السلام، مرحبا بكم. مرحبا بكم كامل. يلا طلعوا التكبيس. الوصفة تاع نهار اليوم درت لكم صباح les fonds de tarte والكريمه تاع القارص مع المورانغ، ودركا الجزء الثاني رايحة ندير لكم هذه الكريم تاع diplomate ونكمل نخدم معكم العجينة. هنا نحتاجو 2 حبات بيض كاملين وكاس سكر عادي ورقله. متشرفه بك، مرحبا بك اختي، مرحبا بكم كامل. ندير مغرفه la vanille. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم. هنا نزيد شوية مغرفه تقريب، نزيد شوية تاع la vanille، تقريبا 2 مغارف تاع la vanille باش نبين لكم كلش قدامكم. وعليكم السلام. راني مع ال crème diplomate. هذه صباح درت لكم les fonds de tarte مع الكريمة القارص والمورانغ. دركا راح ندير لكم كريمة واحدة اخرى. راني مع les tartelettes، نزيد لهم 2 مغارف تاع المايزينا ولا الفرينة، تمد لكم قوام كيف كيف نفس القوام. نخلط مليح، ولازم هنا كي تخلطوا مليح تزيدوا الحليب يكون سخون، يكون سخون مليح. صحة فطورك، يسلمك، مرحبا بكم. البنات طلعوا التكبيس، يلا طلعوا كامل التكبيس، تكبيس ما تحبسوش تكبيس، التكبيس ثم التكبيس. يلا باش نبقى معاكم البنات اللي ما فهموش الصباح العجينة وجاو retard، دوك نعاود لهم وكلش نسجلوه ونحطوه في اليوتيوب. برك تسمعوا لي واش نقول لكم. كبسوا، لازم التكبيس ما يحبسش. خليكم تحطي هذا الفيديو bien sûr نحطوه ضروري، نحط لكم يا البنات، طلعوا تشوفوه في القناة تلقاو كلش عندي. déjà عندي هذه الوصفة مسجله مع الشرح. هنا نزيد نص لتر تاع الحليب، نزيدها غير بالعقل. شكرا. مساء الخير، مساء النور، مرحبا بكم. الخير عليكم، مرحبا بكم كامل، راكم حاضرين. اليوم درت لكم الصباح les tartelettes وال fond de tarte بالكريمه تاع القارص، ودركا الجزء الثاني راح ندير لكم crème diplomate. ونكمل معاكم العجينه. العجينة هذه ب 220 غرام تاع المارغرين تخرج لكم quantité كبيرة حتى 58 حبه تاع les tartes، تاع les fonds de tarte. هكذا الناس اللي يحبوا يديروا المشاريع. هنا درت نص ريتله تاع الحليب هكذا، هنا شوية زيادة على نص ريتله باش نكونوا متفاهمين. هنا نخلط مليح ونحطها على نار تكون هادية، نخليها حتى تعقد. déjà هي راهي سخونة بالخف تعقد. ونكمل معكم البنات، نكمل معكم العجينة اللي خليناها صباح نص. كنت رحت préparيت الغداء وعاودت وليت. وهاد العجينة اللي تاع les fonds de tarte ب 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك 58 حبه تاع les fonds de tarte. هذه العجينة السحريه تاع les fonds de tarte. هنا تفوتي في السوائل. ودرك نعاود نشرح لكم الناس اللي دخلت retard الصباح، درك نعاود نشرح لكم. الصباح كنت شوية مزروبه بالخف، هبطت ال live mais كملت، بقيت معاكم حتى finit الحبة. شوفوا الصباح خدمت معاكم هذه الوصفة، عاودينا المقادير نعاود لكم ما كاش مشكل. ومرحبا بكم كامل عندي في اليوتيوب، كلش تلقاوه مسجل. عليكم السلام، مرحبا بكم. العجينة هذه العجينة الحاجة المليحه اللي فيها ما تطراش، تقعد تتقرمش. طلعوا التكبيس البنات، درك نجي نفهمكم. درك نوريك، درك نوري لك، درك نقسم، نزيد نقسم حبه معاكم. صباح قسمت حبه ودرك نزيد نقسم حبه واحدة اخرى معاكم. دقيقة تعقد لي الكريمة ونقسم معاكم ونوريكم القوام تاع la pâte. راهي عندي الطايبه راهم فارغين، نوريك la pâte كيفاش يجي القوام تاعها. درك البنات طلعوا التكبيس، درك نوريكم القناة تاعي وين راهي. درك نوريها لكم اللي ما عرفش يدخل نوري لكم كيفاش يدخل. واش راهو واش هو سر التقرميش؟ ديري هاد la pâte قلت لك تخرج ب 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك 58 حبه تاع les fonds de tarte. المقادير please دوك نمد لك المقادير ما كاش مشكل. حبيتي تطلعي لليوتيوب تدخلي لقناتي تلقاي فيها كلش، راني من 2020 وانا نحط لكم. طلعونا برك التكبيس ونمد لكم كل حاجة البنات، تكبيس برك، مانيش ن demander منكم حاجة واحدة اخرى. والكريمه من الاحسن تمدوا لها حقها. دوك نوريكم القناة البنات، دوك نوريكم. عندي تليفون واحد اخر اللي حبت تدخل ليها. مرحبا بكم كامل. شوفوا هذه العجينة تاع les fonds de tarte، العجينة تاع السحريه تاع les fonds de tarte تخرج لكم 220 غرام تاع المارغرين تخرج لكم 58 حبه. تدخلوا ان شاء الله، تدخلوا كامل، راني من 2020 وانا نحط لكم في الوصفات، تلقاو وصفات بزاف يساعدوكم، surtout وجاي رمضان راني نوجد لكم كلش. البنات شوفوا هنايا هاي الكريمة بعد ما عقدت، شوفوا البنات بعد ما عقدت لي الكريمة واش نزيد لها؟ مغرفه صغيرة تاع المارغرين. تعيشي حابة الوصفة تاع الجينواز ناجحة. شوفوا البنات باش ما نخرجوش من الطريقه. درك صبري نتيا دقيقه، درك نكمل نخلطها مليح ونفرغها في récipient ونخليها تبرد. Bien sûr لازم تغطوها. شوفوا كريمة هنايا باش تعرفوا بلي من بعد رايحة تجيكم شاده روحها، هنايا تكون ثقيله. سلام ميمي، الوصفة تاع كريمة ولا pâte please؟ نمد لكم بنات، طلعوا تكبيس برك. درك نمد لكم كلش، درك راني مريحه معاكم والحاجة اللي تحبوها نمدها لكم. اللي ماشي داير متابعه ننصحكم ديروا متابعه. شوفوا الكريمة لازم تليسيوها هنايا ضروري. البنات اللي دارت لي بني تعطيني، راهم كاع مجربين حور العين. روحي طلعي لليوتيوب تلقاي الوصفه، راني حطيتها، راهم كاع مجربين هذيك الوصفة تاع les beignets. شوفوا هنا نفرخها، شوفوا الكريمة شحال تجي شابه. ودرك تشوفوا كي نعمرها من بعد كيفاش راح تجي. وضروري تخلطوا مليح كلش بارد في بارد، وطيبوها على نار تكون هادية. هذه هي السر تاع الكريمة باش ما تنحرقلكش ثاني. هنا نغطيها ونخليها تبرد. غادي درك نجي البنات. اللي حبت تدخل للقناة، راني جبت تليفون نوريكم. اللي حبت تدخل للقناة ها هي الوصفات تاع les tartelettes، وهاي القناة تاعي وراهي هاي القناة البنات. راني من 2020 وانا نحط لكم هاي ليك القناة. اللي حبت تطلع تشوف الوصفات وهام ليك راهي demander في les beignets، ها هي ريجستريكم كامل les lives وشوفوا شحال يجي منفخ. راهم هنا الوصفات تاوعي كامل تلقاوهم هنايا. شوفوا تلقاو 500 درك ها هي 581 وصفه. صباح لحقني ودرك ما لحقنيش، ما على باليش وعلاش اختي. ها هي العجينة تاع الصباح. كنت هنايا ضروري الا كنتو خليتوها العجينة، الزيت اللي تكون خرجت منها عاودوا دخلوها. درك نخدم كلش معاكم، كلش معاكم، كلش قدامكم. ها لازم هذيك الزيت نعاود ندخلها مليح، نعاود نلم العجينة. مرحبا بكم كامل، كل حاجة تلقوها في القناة البنات. اطلعوا كامل للقناة، خلوا لي تعليق في الفيديو الاخراني. هاي ليك القناة وهام ليك الوصفات شحال راني حاطه. هاي ليك اللي تقول لي اسم قناتك، ها هي القناة. وبهذه العجينة تخرج لكم 58 حبه. ما قدرتش ندخل، تقدري يا اختي تقدري، كتبي برك ميمي بسيطة تخرج لك. اريج ديري 5 بيض مع 5 تلقايها، واذا ما لقيتيهاش صباح هذا الفيديو هذا ال live غدوه ان شاء الله نرجستريه لكم. الصباح خدمت هذه العجينة en direct باش تفهمي مليح. شوفي الطريقة مع الشرح من الاحسن، ننصحك تشوفي الطريقة مع الشرح باش تفهمي مليح، ضروري تشوفي مع الشرح. اللي ماشي داير متابعه هنا غير يدير متابعه، parce que راني نحط لكم بزاف وصفات تلقاوهم من بعد. وكلش راني نخدمو قدامكم. وين خليتوني من قبيلة راني كملت، وين خليتوني ما زدتش خدمت حتى حبه واحدة اخرى. هبطت عاودت بريباريت كلش، وجدت les ingrédients تاع الكريمة الثانية وعاودت فتحت معاكم. ودرك راح نبقى معاكم حتى نفينيهم كيما الصباح حتى فينيت هذيك. ودرك نمد لكم les ingrédients تاع كلش. دوك الكريمة هذه كي بردت من بعد نوريكم واش كيفاش تطلعوها. بقاو برك معايا وطلعوا التكبيس، هذا هو اللي لازم التكبيس. شوفوا la pâte شحال تجي مليحة، هذه la pâte magique. البنات اللي ماشي داير متابعه ديروا متابعه، وما ديروا متابعه في اليوتيوب، خاطر في اليوتيوب لاني حاطه بزاف وصفات. يعطيك الصحة. هاي اللي كتبت لكم الكريمة، اللي حب يدير capture يدير capture. هاي اللي épinglيتها باش ما تقولوش نحات لنا ولا. راني مع les tartelettes ب la pâte. هذه la pâte خدمتها معكم الصباح، هذه العجينة السحريه. عاودينا الوصفة هذا وين شفتك. مرحبا بك اختي، تلقاي كلش في اليوتيوب. دوك نعاود لك وطلعي لليوتيوب، راني عندي قناة من 2020 وانا نحط لكم. مساء الخير، مساء النور. ما ندهنش ال moule اختي، ما ندهنش ال moule. كتبوا لنا الوصفة نتاع العجينة. Bonjour عليكم السلام، مرحبا بكم بنات. طلعوا تكبيس، تلقاو كلش مسجل في اليوتيوب البنات. راهي مرضية اللي ما راهيش دايرة متابعه في اليوتيوب، راني ن enregistrer كلش على جالكم. طلعوا التكبيس البنات، من قبل الزوج لازم تكونوا واصلين ل100,000 تكبيس. هذه بالماء، هذه العجينة فيها الماء اختي الله يخليك. ما لقيتش الوصفة، الوصفة تاع الجينواز. انا مانيش حاطه الوصفة تاع الجينواز، انا حاطه les biscuits roulés، mais ماشي يعني مانيش حاطه هذيك الجينواز اللي تجي في ال moule تاع المدور. درتها في اليوتيوب. في اليوتيوب تلقاو 580 وصفه البنات. ها هي القناة تاعي اللي راهم يحوسوا عليها، هاي اللي كاني من 2020 وانا نحط هاي الوصفة. هاي الوصفة هنايا في قناتي. خلوا لي تعليقاتكم البنات في الفيديو الاخراني. طلعوا التكبيس درك يطلع ال live، يطلع شوية نقول لكم les ingrédients تاع العجينة واش فيها، باش ما نبقاش نعاود فيها ونبقى نعاود فيها. طلعوا شوية التكبيس، كي يطلع ال live نقول لكم les ingrédients تاع العجينة. راني نخدم فيه بصح جاتني العجينة. لا ام نور الهدى، درك كي طيب تجيك واحد العجينة، تجيك واحد القوام تاع القرمشه هايلة. هاد العجينة سهلة مهله. اللي كان حاضر معايا يكتب لهم الطريقة. من الاحسن البنات هذه الطريقة تاع الخدمة تاع العجينة هذه، راني حاطه مقطع في ال profil، راني حاطه كي واش فيها العجينة، mais ضروري تشوفوا الطريقة مع الشرح، parce que هنايا في التيك توك ما نقدرش نحط الفيديو طويل، ما نقدرش ن enregistrer live كامل كيما في اليوتيوب. في اليوتيوب نحط لكم بزوج سوايع live كامل، نحط لكم من الاول للاخر، mais هنا ما نقدرش، مستحيل. هاي اللي قال تبعتك الصباح مليح، كتبي لهم نثبت لهم باش ما نحي لهم والو، ماذا بيا يدو كامل من عندي، يديروا برك متابعه، ماشي تدو تروحوا البنات باش نكونوا متفاهمين. هاي كتبت لكم، كتبوا لهم العجينة البنات اللي كانوا حاضرين الصباح، يكتبوا لهم العجينة. كنت نشوف فيك في اليوتيوب، هيا مرحبا بك حور العين. كتبوا لهم العجينة، ربي يحفظكم، كتبوا لهم العجينة باش يستفادوا. السلام عليكم. السلام، مرحبا بكم. لكم تدخلوا جدد، مرحبا بكم كامل عندي. راني نحط لكم وصفات مع الشرح في قناتي على اليوتيوب ميمي بسيطة، راني من 2020 وانا نحط لكم. مرحبا بكم كامل، ديروا لنا برك متابعه متابعه متابعه، يلا كامل ديروا متابعه. درت لك commentaire، يعطيك الصحة. ما راهمش يكبسوا كامل، يا ربي 3 ولا 4. معليش اختي ما شفتينيش، تلقاي كلش مسجل. البنات demander منكم هاد الحاجة، كبسوا كبسوا. ما شاء الله، live محترم ومفيد. هذا هو الصح، هذا هو هنا اللي لازم تدي الاجر كي تكبسي في live فيه الفايده. وين ما فيهش الفايده، على بالكم باللي تدوا ذنوب معاهم كي تكبسوا وين ما لازمش. يعني هنا كي تكبسي عندك اجر، عندك اجر معايا، ولا كي تستفادي، bien sûr كي تخرجوا مستفادين منا من عندي. راني نكبس، يعطيك الصحة، بارك الله، يا الله يبارك عليك، الله يسلمك. آيا دخلت بالتكبيس. يعطيك الصحة. هيا ال groupe تاعي القديم على بالي بلي يبغوني يعرفوني شحال نعاود نشرح. اني نكبس حتى وجعني صبعي. البنات شوفوا، هاني حبست، اطلعوا ديروا متابعة هنايا. دوك الا طلعتوا هذا الفيديو خليتوا لي تعليقات، درك نعاود دوك تم هذه القناة هاي، ديروا متابعة هنايا، ودرك نعاود لكم مع الشرح هذه العجينة غير حفظتوها. كي تشوفوا اللايفات تاوعي راني نعاود الوصفة واحد 40 خطرة ولا اكثر، وانا نعاود les ingrédients برك. نحتاج التكبيس هذا ما كان. وعليكم السلام سوسو، مرحبا بك، مرحبا بكم، مرحبا بكم كامل في اليوتيوب. البنات هذه قناتي في اليوتيوب bien sûr، هنايا هذه تاع اليوتيوب. شوفوا les recettes، راني 581 من 2020، من 2020 وانا نحط، هاني نخدم كلش قدامكم، وراني نبقى معكم ب3 سوايع ولا 4. يسقام لي لوز حبه جنو حنيونات تعيشوا. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم، مرحبا بكم كامل عندي. طلعوا التكبيس يلا، مازال 20 دقيقة لازم نوصلوا 100,000. في هاد 20 دقيقة طلعوا التكبيس. ما درتيش الهدف، كاين الهدف، كاين الهدف normalement. حبيتي ترمي لي اسد؟ حبيتي ترمي لي اسد، درك ندير لك الاسد، الصبري. هاني درت لك الهدف. اختي كيفاش يخرج لك la pâte sablée؟ شوفي يعني حاطه كلش في اليوتيوب الوصفة. دبري راسك، دوك قلتي لي الهدف رمي 7 ولا ما كاش، ما كاش، مش تقولي لي حطي الهدف ومن بعد تخليني هكذاك. راني نقصر، على بالي باللي راه كاين في طروا مع اذا بزاف عندك ورده، خليها خليها معليش، كبسي من دون ما ندير لكم حتى حاجة، تكبيس برك. اختي نقصي من وقت اليوتيوب كامل قصير، يا كنت نحط الفيديوهات القصار غير كيما اللي وليت نريجستري لهم les lives. عندي 4 سنين وانا نحط في الفيديوهات القصار تاع غير الشرح. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. ها اول مرة نشوفو يدعم عندي، نشوف هاد الدعم عندي. هذه لينا، لينا اي امير. كي قلت نشوفو ونشوفها صافي مانيش غلطه. راكي يعطيك الصحة اختي، يعطيك الصحة. اول مرة نشوفك عندي، جاب ربي اول مرة تدخلي، راكي هذا وين عندك niveau 4، niveau 4 وراكي داخله عندي. يعطيك الصحة. الوصفة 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 الوصفة، دخلوا البنات لليوتيوب تلقاو بزاف وصفات، راني نحط لكم كلش، même les lives راني نريجستريهم. ميليسا روحي اليوتيوب تلقاي الوصفة باش تفهموا مليح، ديروا متابعه les lives توعي كامل نريجستريهم، والعجينه راني نخدمها en direct وكلش محطوط تما. اول مرة ندخل عندك، مرحبا بكم. عاودي هذه الوصفة. قناتي ميمي بسيطة. درك نوريكم الصورة تاعها البنات، درك نوريكم، الصبروا نكمل هذه الحبة ونوريكم. كبسوا بصح، كبسوا، طلعوا التكبيس. وعليكم السلام، مرحبا. الزبدة لا لا، الزبدة لازم تكون شوية شاده روحها، لازم تكون باردة البنات. هنايا درك نفهمكم كاع بصح طلعوا التكبيس، لازم تفهموا مليح كيفاش لازم تخدموا هذه العجينة باش تنجح لكم. لازم المارغرين تكون ذايبه. شاده روحها جامده، ماشي جامده، mais تكونوا حاطينها في الفريجيدار تكون باردة شويه. l'essentiel درك نفهمكم. حتى انا اول مرة ندخل، مرحبا بكم، وعليكم السلام. لي اول مرة تدخلي باش ما نتبحرلكش ديري متابعه، من بعد تولي تحوسي عليا. ما كاين بزاف les comptes بهذا الاسم وكامل les comptes تاوعي. ميمي توحشتك، توحشك الخير، وعليكم السلام، مرحبا بكم كامل. حي عليا. شوفوا العجينة هذه تاع la pâte magique تاع les tartelettes تخرج لكم les fonds de tarte هادوما. هادو les fonds de tarte soit حبيتي ديريهم مالحين soit حلوين. هذه العجينة السحريه تفوتي في السوائل. واش معناتها العجينة السحريه تفوتي في السوائل؟ ما فيهاش بيض. العجينة السحريه هذه ما فيهاش البيض. وصفات كامل ناجحين. ايا صحه. شوفوا البنات القدامى، شوفوا كامل اللي راهم يجربوا يقول لكم وصفات ناجحين. اعطينا الوصفة باه نزينها. شوفوا هذه صبح خدمت لكم هذه تاع ال citron، الجزء الاول والجزء الثاني راح ندير لكم بال diplomate، حندير الطبقة تاع ال banane ونكمل بالكريمه. حبيتي ديري حاجة واحدة اخرى. درك نعاود لكم البنات، درك نعاود لكم الوصفه. طلعوا التكبيس. عليكم السلام. كاس تاع الزبده، كاس تاع 220 مليلتر. لقيتك مدايره tartelette caramel مكسرات، هذيك هي؟ لا لا، ماشي هذيك هي. عليكم السلام، مرحبا بكم. هاد العجينة درك نعاودها لكم البنات. طلعوا التكبيس مصباح، انا نقول لكم كبسوا، كي يطلع التكبيس نعاود لكم. وهذه الوصفة درك نوريكم القناة تاعي في اليوتيوب، تلقاو بزاف وصفات ناجحين. عاودي لي اسم قناتك، درك نوريك القناه. البنات طلعوا خلوا لي تعليقات باش نشوف شحال من وحده راهي متفاعله معايا، واذا كان تفاعل نحط لكم، واذا ما كاش راح تلقاو الوصفات بزاف. كاين وصفات مع الشرح، mais les lives راني نحطهم درك على حساب التفاعل. كاين اللي قالوا لي حطيهم، دوك صوتوا لي. هذا وين تفكرت. كامل كيما راكم، شكون راهي حابة نحط؟ اللي راهي حابة نحط les lives مريجستريين تكتب انا نعم، واللي ما راهيش حابة نحطهم مريجستريين تكتب لا. درك نشوفوا شحال اللي راهم حابين درك على حسب ال pourcentage تاعكم. الا كانت لا لا ما نحطهمش، ولا كانت ايه نحطهم. العجينة تخليها لا لا. يا نعم، كامل كتبتو نعم. يا OK، بصح خلو تعليقات البنات، ماشي تكتبوا نعم ومن بعد كي نحط لكم ال live نقعد معاه 3 ايام باش يطلع ما تفعلوش. ها هي القناه، ها هي القناه، اللايفات توعي هاهم كامل مرجستريين هنايا. ها شوف، والوصفات مع الشرح راني حاطه 581 وصفه، تلقاو كلش البنات. شوفوا الوصفات اللي راني حاطه. شوفوا، من قبل ما نرجستري les lives كنت نحط غير les vidéos القصار. شوفوا les recettes، شوفوا ما يخلصوش. شوفوا الوصفات، 581 وصفة البنات. هذه تاع les tartelettes كاينه، هاي تاع القارص، هاي تاع القارص، هاي شوفي، ها هاي غير هنايا، ها هي تاع القارص. بصح ما فهمتش علاه راهي بلا اسم، بالك نسيت ما كتبتلهاش الاسم. هذا من فكرتيني فيها انتيا، الله يفكرك في الشهادة يا اختي. ايوا هاكي ديتي دعوه من عندي. وعليكم السلام. العجينة لا لا ما يصرى لها والو، لازم تعاودي تدخلي لها الزيت هذاك اللي خرج منها. هذا ما كان. ان شاء الله ربي يوفقنا كامل، اللي في باله حاجة يوصل ليها، ماشي غير انا ولا نتوما. انا الحاجة المليحه اللي راني نديرها لكم راني نرجستري لكم باش ما يروح لكم والو. كاين مستحيل نقبض كامل الناس، كاين اللي يكون خدام الصباح، كاين اللي يكون خدام العشية، باش تلقاو كلش راني نرجستري لكم. دوك تفاعلوا برك مع اللايفات اللي حطيتهم من قبل، كل ما تتفاعلوا كل ما نزيد نكون سريعة اكثر. وراهم جايين وصفات. درك نعاود لك اختي، درك نعاود. شتك الصباح، ربي يحفظك. البنات، العجينة هذه واش فيها؟ شوفوا، لازم تكون المارغرين تكون شوية باردة، تكون شاده روحها، هذا هو المقصود. تزيدي لها كاس زيت وكاس ماء ومغرفه la vanille وثلاث مغارف سكر وشوية ملح، وتخلطيهم مليح، وتزيدي لهم الفرينة ورشه خميره. هذه هي الوصفه، هذه هي الوصفة يا البنات. هذه الوصفة 220 غرام تاع المارغرين. شوفوا، اللي يحب يدير مشروع بهذ les tartelettes، شوفوا، 220 غرام تاع المارغرين تخرج لكم 58 حبه تاع les fonds de tarte. راهو جاي رمضان وراح ندير لكم الوصفات اللي تحتاجوهم، والبنات اللي يديروا المشاريع تحتاجوني. كبسوا البنات، كبسوا. le nom de ما فهمتكش اختي، عاودي اختي. سكر normal، سكر normal بنات، باش تفهموا مليح. شوفوها غدوه ان شاء الله الصباح، غدوه ان شاء الله باذن الله صباح. كبسوا البنات، نعاودها بصح طلعوا تكبيس، نعاودها لكم غير حفظتوها. طلعوا تكبيس، مانيش ن demander منكم حتى حاجة واحدة اخرى. راهم يديروا لكم دورات بالدراهم، مانيش ن demander منكم حتى حاجه، نقول لكم غير كبسوا، كبسوا برك وطلعوا شوفوا الوصفات. هاي ليك القناة البنات، ديروا متابعه هنا. غدوه ان شاء الله تلقاو live كامل م enregistré تاع العجينه، تلقاوها هنايا. ها كلش راني نحطه لكم كلش، ها لايفاتي كاملة راهم مسجلين. ها شكون يشوفهم؟ لازم تطلعوا تشوفوهم، هم يحوسوا عليكم هاد الوصفات، هم يقولوا لكم ارواحوا شوفوني، شوفوني يا لا تاع الكاس 220. ها تعمريه مليح، لازم تكيلي بالكاس. العجينة السحريه هي تكيلي السوائل. البنات، كلش تلقاوه في اليوتيوب، ديروا متابعه، ديروا متابعه في اليوتيوب، خلوا لي تعليق برك. الوصفة هذه في اليوتيوب البنات، راني ن enregistrer لكم دوكا رانا في التيك توك، ومن بعد نحط لكم في اليوتيوب، نسجل ال live، راهي يتسجل. كي نسجلوه نحطه لكم ثم. même اللي فاتها العجينة راهي مراطيه، تلقى كلش ثم. راني رايحة دركا اليوتيوب، روحي وعاودي ولي، بالك ما بالك تنسينا. ديري لنا البسبوسه. شوفي، كل الحاجة اللي demander يها مني نقول لك راهي، هاي لك وين راهي. ها شوفوا، راني من 2020 وانا ن partager معاكم. ديري لنا البسبوسه، هاي البسبوسه تقول لك رواحي. شوفي، شوفي الوصفات، راني دايرة واحد الوصفات ما حصلتش. هايك البسبوسه تقول لك رواحي. شوفي، شوفوا، تلقاو فيها واحد الوصفات كيما نقول لكم ما حصلتش، يعني ما حصلتش. ديروا capture على القناة، هذيك القناة فيها 581، 581 وصفة، كلش تلقاوه في اليوتيوب البنات. متابعة في اليوتيوب، وروحي يا مدام تستفادي معانا. واللي حبت تحضر معايا، راني تقريبا يوميا نفتح لكم على 8 صباح. غدوه ان شاء الله نفتح لكم صباح. راني رايحه، روحي تجري وعاودي ولي تجري، بالك ديري retard. اللي يروح يعاود يولي، ماشي تروحوا تنساو روحتكم. على بالي بلا راني دايرة وصفات بزاف ناجحين، mais عاودوا ولوا من بعد، عاودوا دخلوا شوفوا، شوفوا في عقلكم. كاين بزاف يدخلوا عجينه كيما هذه تاع الصابلي ولا غير. شوفوا، في الاول كامل كي بديت ندير les lives كنت نحشم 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 لا نهضر، و جاتني صعيبة شوية في الاول. هذه العجينة كيما لا لا، ماشي كيما تاع الصابلي، ايه شغل نفس الاخر، mais العجينة السحريه البنات ما فيهاش البيض، باش نكونوا متفاهمين. كي والفتكم وليت نهضر، دركا شغل راني بالعه كاسيطه، شكون يسكتني؟ ما كاش اللي يسكتني. تكملي الوصفة تاع العجينه. صوتك يهبل ما تحب. لا غير كنت نموت بالحشمه، ما نقدرش نهضر. صوتك يهبل. فكرتيني. فكرتيني بهذيك تاع صوتك يهبل. وعليكم السلام، مرحبا بكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم كامل. نعاود لكم والله غير نعاود لكم، غير حفظتوها هنا وتروحوا تجروا تشوفوا الوصفات اللي راني حاطه، parce que راني حاطه بزاف وصفات ماشي غير هذه. هذا الجزء الثاني تاع الصباح البنات، تكمله تاع الصباح. déjà اسمك روعه ميمي بسيطة. هذه العجينة تاع الصباح bien sûr، هذه عجينه تاع الصباح ودرت كريمة واحدة اخرى، درت كريمة الدبلومات. البنات انا نقول لكم هذه الحاجة واللي حبت تضحك تضحك. انا الكريمة ما نديرلهاش، ما نغطيهاش في الاول. الا بغات تربي القشرة تربي القشرة، صحتي هي اولى. نخليها تبرد شوية، نغطيها ونحطها تبرد، ما نحبش نغطيها وهي هكذاك تغلي. اختي انا العجينة تتفتت لي، ديري هذه العجينة والله غير تجي هاك هايلة هايلة. اقسم بالله غير جربي هذه الوصفة top. راني كل يوم ن avancer معكم في الهضرة، راني نتسرح كل يوم معكم. ميمي الصباح ما شفتش ال live، تلقي كلش اختي هادو commande تلقاها في اليوتيوب. البنات حبيتي ديريهم مالحين، نحي السكر ديري مغرفه وحده برك. ربي يعاونك يرحم والديك. مقادير تاع العجينة، عاودي العجينة تعيشي، نعاود لكم البنات. مرحبا بكم في اليوتيوب كامل، يعيشك. عاودي الوصفة البنات، روحوا لليوتيوب لاكم تلحقوا دركا au moins كبسوا، تكبيس لازم يطلع. وهاليك القناة فيها 581 وصفه، ادخلوا les vidéos تلقاو les vidéos ما يخلصوش. بصح ماشي دركا ادخلوا ديروا abonner ومن بعد تشوفوا. دوك نحتاجكم هنايا، تلقاو كلش هنا. كبسوا البنات، كبسوا برك. درك ندير الكريمة تبرد في المجمد باش تبرد لي بالخف، ونجي نكمل معاكم. الوصفة نتاع la crème diplomate، دوك نعاود لك كلش. اختي تعيشي كي ديري ال tartelette تهبط لي في الكوشة، خاطر la pâte لازم تكون باردة، خليها في الفريجيدار شوية. زكاري تاعك من اليوتيوب جاتني روعه، بصحتكم، يعطيك الصحة يسلمك. ممكن كريم، درك نعاود لكم بنات، درك نعاود ال crème citronnée حطيتها في ال profil، درك نجي نعاود لكم. هاي اللي كتبت لكم الكريمة، يعطيك الصحة على الكتابة. كتبي لهم الكريمة تاع الصباح، اللي حبت تشوفها فيديو حطيتها لكم في ال profil. اختي حاولي بالفصحى الحكي والعجينه يا اختي. درك نعطيك العجينة. OK العجينة واش فيها من فضلك؟ الوصفة تاع العجينة البنات اطلعوا لليوتيوب، للقناة تلقاو فيها كلش. شوفوا دخلوا لهنا، كل الحاجة تلقاوها هنايا في القناة. هاي فيها 581 وصفه، ندخلوا برك les vidéos هنايا، les vidéos هبطي هاي لك capturer. والبنات capturer القناة، capturer وها، نحتاجكم كاع فيها. يلا البنات ديروا متابعه في القناة. درك نعاود لكم كلش، ديروا برك متابعه هنايا في اليوتيوب. انا راني من 2020 وانا نخدم. نعاود لك اللي راكو تقولوا هذا وين جينا، au moins طلعوا لنا تكبيس شويه. نعاود لكم، ما كاش مشكل، باش تستفادوا نتوما ويستفادوا معكم بزاف ناس. طلعوا التكبيس باش يزيدوا يدخلوا بنات جدد، وكي نقول لكم الوصفه يستفادوا معنا ناس واحد اخرين. العجينه هذه تاع les fonds de tarte ب la pâte magique، بالعجينه السحريه يا البنات. واش فيها؟ اسمعوا مليح. فيها كاس مارغرين يكون بارد، تكون بارده، وكي تعمروا المارغرين هبطوها باش يتعمر لكم مليح الكاس، وكاس زيت وكاس ماء وثلاث مغارف سكر، سكر عادي، وشنو ثاني؟ مغرفه la vanille، قرصه ملح، normalement قلتها لكم. وخلطوا مليح بوسمو بال bras mixeur، خلطوا مليح تولي لكم شغل زبده، زبده شغل طريه، شغل تولي لكم تولي واحد la couleur شحال شابه. المهم خلطوا مليح وكملوا لموا العجينه بالفارينه وزيدوا رشه خفيفه تاع الخميره تاع الحلوه bien sûr. هذه هي العجينه واش فيها، هذا هو واش فيها. والبنات ديروا متابعه، راني نمد لكم، s'il vous plaît، s'il vous plaît، ديروا لي متابعه هنايا في اليوتيوب من فضلكم يا جماعه، متابعه هنايا في اليوتيوب. تلقاو كلش هنايا البنات، كل حاجه تلقاوها هنايا عندي في اليوتيوب. ها هي المارغرين، هاي ليك الحاجه اللي راكم demand يوها راني نوريها لكم. وكاين اللي هذا وين دخلوا ما كبسوا ما والو، au moins كبسوا يلا كامل. راكم تشوفوا بلي راني نعاود لكم وما نحي لكم والو، والو ما نحي لكم. ندير البنت بلادي، يعطيكم الصحه. عاودي لي اختي نتاع la pâte، ديري متابعه وكبسي شويه، درك نعاود لك. هذا وين دخلتي ضروري تكبيس، ماني ن demander منكم والو يا البنات، ولا غير واحد اخرين ما تديها من ما تديها، روحي لليوتيوب شوفيها ولا قعدي. راني نعاود لكم وشوفوا برك les lives اللي فاتوا تلقاوني معاوده المقادير واحد 30 خطره. ربي يعاونك يرحم والديك. شوفوا تعليقات الملاح، الجواب تاعهم يكون مليح. اللي راكم داخلين جدد هاي القناه، s'il vous plaît متابعه. انا راني من 2020 وانا نخدم، هاي ليك متابعه هنايا البنات. هذا واش demand يت منكم، ما demand يتش منكم حاجه كبيره، متابعه هذا ماك. هاي لي capturer وها القناه capture يا البنات. ايه المورانغ ديها في bain-marie لازم. دخلت القناة، مرحبا بكم كامل، مرحبا بك في أسطورة دخلي 200 دي. مرحبا بكم يا البنات، مرحبا بكم كامل في اليوتيوب. تلقاو كامل وصفات soit les desserts ولا تلقاو بزاف وصفات تجربوهم. علاش راكي تقبي؟ راني نثقب فيها باش ما تنفخليش تجي متحوفه. درك نوريك الحبات اللي راهم طايبين، درك نوريك اللي طايبين هكا ما تنفخ لك ما والو، تبقى لك متحوفه. درك تشوفي الحبات اللي طايبين جاو شابين هايلين. اول مره ندخل ليها، مرحبا بكم اللي راهم اول مره، ان شاء الله ما تكونش اخر مره. جربوا جربوا برك الوصفات وخلوا لي تعليقاتكم، الحاجه اللي تجربوها خلوا لي تعليق. ايا يعطيكم الصحه كامل البنات، طلعوا لنا تكبيس. ودرك الناس اللي راهي داخله retard نعاود لها كلش كلش. حبيتي الكريمه نعاودها لك، حبيتي المورانغ نعاودها لك، حبيتي ال citron نعاوده لك، اللي حبيتيها نعاودها لك نعاودها لك. راني هنا على جالكم، انا راني في قناتك. مرحبا بكم في اليوتيوب، مرحبا بكم. اللي راه هنا ماذا بيا يطلع كامل اليوتيوب، راني نكبس لك تستاهلي. البنات اللي راهم داخلين جدد، هاي ليك الوصفات من 2020، هاي ليك capturer و capturer يا البنات، راكم مراطين، راكم مراطين ولا غير واحد الوصفات ناجحين 100% على ضمانتي. ديروا متابعة وتبعوا الناس اللي راهي دير لكم الوصفات مع الشرح. طلعوا التكبيس دوك نعاود لكم البنات، لاكم داخلين دركا au moins كبسوا شويه، كبسوا طلعوا التكبيس نعاود لكم كلش. كبسي لاصحاب المشاريع ننصحكم بهاد العجينه. شوفوا 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك 58 وحده تاع les fonds de tarte، 220 غرام، même pas 250 غرام. عاودي لي البنات اللي راهم يقولوا لي عاودي لي وري لي القناه، هاي ليك القناه، ديروا capture، هاي ليك 581 وصفه، هاي ليك. فتحت على الوحدة البنات. normalement التكبيس راهو هابط، normalement au moins رانا 100,000 تكبيسه. كنتم راطيين ولا غير صح؟ ما على باليش علاه ما طلعت ليش، راني من 2020 وانا نحط، ما على باليش علاه ما طلعت ليش، الا زهر ولا تابعه ولا ما على باليش انايا وشنو. هادو ما درت لهم لكم الصباح، ودرك نوريكم les fonds de tarte اللي طيبت الصباح en direct. درك نكسر وحده على جالكم، درك نكسر وحده على جالكم باش تشوفوا هاد la pâte. هاد la pâte بزاف مليحة، شوفوا كلشي بالمكتوب. بالك دركا كي طلعت بزاف فيديوهات جا نهارها، ان شاء الله يجي نهارها. معليش كل وحده ووقتها، bien sûr زهر، معليش معليش راكم كامل. خلوا لي برك تعليقاتكم. شوفوا البنات نكسر هذه معكم ونشوفوا la pâte تجي شاده روحها وتجي تفتت، تكسرت. mais شوفوا الحاجة المليحه اللي في هاد la pâte تجي تتقرمش، ها شوفوا ها تجي تتقرمش. والحاجة الثانية اللي مليحة فيها راني كسرتها على جالكم، اما لا لازم يكون الصدق والمصداقيه باش تكونوا حاضرين معايا ثاني. وتخرج قلت لكم ب 220 غرام تاع المارغرين تخرج لكم 58 حبه تاع les fonds de tarte bien sûr. وبقاو معايا باش تشوفوا الطريقة تاع الكريمة من بعدا نعمرهم معاكم. بغيت نكبس ما قدرتش، نتوما ثاني ولا غير انا؟ معليش البنات بارطاجيو لنا، هيا خلوكم التكبيس وبارطاجيو les amis تاعكم. ديروا لنا متابعه برك في اليوتيوب، هذا واش ندوموندي منكم. قولي هذه نقدر ندير بها بزيادة، bien sûr تخبيها في ال congélateur ولا ايه، bien sûr تخبيها وتبقى هي برك. غلق عليها مليح، ديها في باطه وغلق عليها مليح. غير انتي طلعوا التكبيس يا البنات، كبسوا بارطاجيو، لازم ما يهبطش ال live ضروري. دوك نكمل نخدمهم معاكم ونكمل ندير لكم الكريمة. شوفي عمريهم في باطه وغلقيها مليح وخبيهم، يبقاو هما خبيهم شهر ولا شهرين، ما تطوليش عليهم parce que تولي فيهم واحد الريحة، باش نكونوا متفاهمين هكذا. انا تولي هذيك الريحة اللي تطول ما تعجبنيش. نخلطوا السوائل بال bras mixeur، تخلطي السوائل بال bras mixeur. المهم غدوه ان شاء الله نحط لكم live مسجل باش تفهمي الطريقة، زيدي شوفي مليح. ان شاء الله نكون قدها ان شاء الله. الحاجة اللي دومونديوها مني نجربها لكم على المباشر، وراكم البنات اللي راهم يجربوا في الوصفات تاوعي كامل راهم ناجحين فيهم. يا حسرة هي البنات كي كنت نخدم في ال début كنت ما نعرفش، كنت كيما نتوما، كنت شحال وانا نخسر، خسرت شحال باش تعلمت. وكاين حاجات تتعلموهم وحدكم، كي تخسر لك الحاجات انتي تعرفي وراه المشكل وعلاه تخسرت لك ديك الحاجة، علاه تخسرت لك تكتشفيها وحدك. الوصفة هذه كاينه في اليوتيوب، نسخ الرابط يطلع ال live، ايه نديرو copier le lien، ماشي شرط تبارطاجي les amis، كاين اللي ما يبغوش كي تبارطاجي لهم، صح هي في الحقيقة هذه صح كاينه منها، mais copier واسمو كبسو تكبيس يا البنات. يعطيكم الصحة كامل. انا قد ما تخدموا منها. شوفي هذه العجينة 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك quantité، قد ما تخدمي ما يخلصوش، قد ما تخدمي ما تخلصش العجينة. ربي معاك، يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة كامل البنات، يعطيكم الصحة. ابقاو معايا باش تشوفوا للاخر. شوفوا البنات اللي داو الوصفة كامل خرجوا، اللي مديت لهم les ingrédients كامل خرجوا. من الاحسن يبقاو حتى يكبسوا ويطلعوا 100,000، mais هما يدوا الوصفة ويخرجوا. يعني علاه الواحد شوية عليك وشوية عليا، وعلاه هاد la pâte s'il vous plaît. كبسوا البنات لكم تدخلوا دركا. هذا وين قلت les ingrédients، ال live كان 300 تقريبا، 300 داو الوصفة وراحوا هما كبسوا. والوصفات توعي مع الشرح كاين كامل في اليوتيوب. تكبيس و partage البنات، كي يطلع ال live، كي عاود يطلع ال live نعاود لكم. Pour l'instant ما نعاودش غير يطلع ال live. وضروري البنات ضروري تشوفوا الطريقة مع الشرح في اليوتيوب، راني حطيتها لكم مع الشرح، وغدوه ان شاء الله نسجل الوصفة مع الشرح. اللي حبت تشوف دير متابعه برك في اليوتيوب. هذا ما كان، هذا واش demandيت منكم، ما demandيتش منكم حاجة كبيرة. طلعوا التكبيس، كبسوا البنات. والطريقة تاع الكريم تاع القارص راني حطيتها في ال profil مع الشرح، حطيت لكم المقطع تاعها، اللي حبت تشوفها تدخل لل profil، ديروا برك متابعه. راني نحط لكم كلش مع الشرح surtout في اليوتيوب. يعطيك الصحة. هذه اللي راهي هاجر. شفتوا كيفاش هبط ال live؟ حطيت الكريمة في التيك توك، وحطيت la pâte في التيك توك، mais لازم تشوفي الطريقة كيفاش تخدميهم، ضروري تشوفي الطريقة كيفاش تخدميهم باش تنجح لك، لازم تشوفي ضروري. ديروا متابعه في اليوتيوب وكلش تلقاوه ثما، وال liveات كامل راني نسجلهم ونحطهم. درك الا بقى هابط ال live على بالكم بلي راح نcouper. وهبط بزاف ال live، راه كان 300، درك هبط 95. راني باقية، كملوا كبسوا معايا نكمل معاكم. راني معاك في القناة، مرحبا بكم بنات. طلعوا التكبيس عاودوا رجعوا ال live كيما كان بنات، دبروا راسكم. ما طلعوا التكبيس دوك يعاود يولي كيما كان. الا كبستو كامل كيما راكم، الا حبيتوني ما نحبسش غير عمرتهم كبسوا، ضروري تكبسوا لي ضروري. كيما انا راني نمد لكم ونعاود، لازم نتوما توقفوا معايا هكذا. المرات الجايين ما نزيدش نمد الوصفة، غير طلعتوا التكبيس 100,000. غدوه ان شاء الله راح ندير مقروط تاع 8 تاع الصباح. غدوه ان شاء الله لازم توجدوا يديكم باش تكبسوا. راحوا لليوتيوب. رانا الصباح وانا نقول لهم روحوا لليوتيوب، ما تمديهاش الوصفه. معليش، راحوا لليوتيوب. انا اللي نصبح نقول لهم يوتيوب يوتيوب يوتيوب، راحوا كامل اليوتيوب وخلاوني هنا، tellement لقاو les vidéos بزاف، ما قدروش يعاودوا يخرجوا من تم. هذا وين فقت، فيقتيني. صح، عندك الحق، على بها ما ولاوش. معليش معليش، على بالي بلي دوك يولوا. ما المشكلة يلقاو بزاف وصفات، ما يقدروش يعاودوا يولوا، يخلوهم يولوا، ماشي محل دوك يروحوا يطيبوا بيهم، parce que كاين وصفات، كاين اقتصاديين، تفتحي البلاكار ولا تفتحي فريجيدار طيبي، تلقاي واش طيبي، tellement راني دايرة وصفات اقتصاديين. انا زعلانة كبست. يعطيك الصحة يا النجمة ام نور الهادي. راني مرحبا بكم كامل. شوفوا، كبسوا نتوما اللي بقيتو، لو كان تتعولوا عليها وتكبسوا كامل كيما راكم، تطلعوها تعاودوا ترجعوها، تجيبوا لنا ناس جدد واحد اخرين. هذوك اللي راحوا اليوتيوب لا علينا، خليهم يشوفوا. هذه المرة ما نزيدش نقول لهم روحوا لليوتيوب، نقبضهم هنا. Good life، راني درت لك suivi. مرحبا بك، مرحبا بك يا اختي، مرحبا. كاس ما عادي، كاس ما عادي، ايه من ليبيا. مرحبا بك اختي من ليبيا، مرحبا بك. زيدي روحي، بالك تزيدي تروحي برك حتى انت اليوتيوب، قعدي هنا كبسي كبسي، طلعي التكبيس، كي نهبط ال live دخلوا للقناة، خلوا لي تعليقاتكم برك. طلعوا التكبيس دركا و بارطاجيو les amis تاعكم، ولا copiez le lien، اللي partager copiez le lien خلاص باش ما تسمطوش. ماشي غير بلوكاوكم les amis. انا ما نحبش نقلق بزاف بال partage، نبارطاجي خطره ولا زوج وخلاص. مرحبا بكم كامل، لاكم تدخلوا جدد مرحبا بكم، ديروا لنا برك متابعه، رايحين نلقاو وصفات مع الشرح في اليوتيوب ولا هنايا. هنايا. يا البنات، اللي راكم تدخلوا جدد، كانوا كامل حاضرين، كي قلت لهم روحوا اليوتيوب راحوا اليوتيوب وخلاوني وحدي. وعليكم السلام، مرحبا بك. اللي راكم تدخلوا جدد مرحبا بكم، بقاو معنا درك نمد لكم الوصفة. الوصفة تاع نهار اليوم les tartes au citron و les tartes بكريمه diplomate بالعجينه السحريه. وعليكم السلام. وافا كي تضحكي، هاكي تضحكي عليا. هربوا لي كامل اليوتيوب، راحوا قال للقناة، قلت لهم طلعوا للقناة لقاو وصفات ما يخلصوش. عليكم السلام، مرحبا بكم كامل، راكم تدخلوا جديد مرحبا بكم. تلقاو وصفات عندي مع الشرح، وراني ندير لكم وصفات en direct، اللي حبت تتعلم مرحبا بها، نتعلموا كامل كيف كيف. عليكم السلام، مرحبا بك. اجمل وحده تفهم غير حتى ام وليد بسيطة، bien sûr. كل وحده وطريقه تاع الخدمة تاعها، ورانا كامل نخدمو، المهم يكون محتوى نقي، هذا ما كان. واحد منا ال top live من الغدوه يخلي بلاصتو نقية. الفيديوهاتي غير يذكرك بالخير على حساب المحتوى. درك تخلي بلاصتك نقية، من الاحسن تخلي بلاصتك نقية. وصفة العجينة الطاكوس راهي في اليوتيوب، بصح قعدي هنا كبسي حتى توصل 100,000 ومن بعد روحي لليوتيوب تلقاي بزاف وصفات. الله يعاونك، يرحم والديك. عليكم السلام، مرحبا بكم. وليت لك ادمان يا bien. كي وليت لك ادمان، لازم تشوفي وتخلي تعليقات، تبتي حضورك بالتعليق باش نعود نشفع عليك. كاين الاخت معنا راهي طلب منك تهضري بالفصحى، ما نقدرش نهضر بالفصحى، ماشي موالفه. tarte citron مليش نو. كاين الاخت معنا راهي تطلب منك تهضري بالفصحى. راني نقريب كتب، راني قريب كتبتي جورنان. كاين الاخت، كبسوا البنات كبسوا. 220، 220 مارغرين، كاس عمرية مليح، الضغط عليها حتى يتعمر مليح، الضغط عليها. سلام ميمي، عندي 5 دقائق من اللي جيت كبست 1000 تكبيسه، يعطيك الصحة. طلعوا البنات، شوفوا هذه لولو، من نهار نشفى لها وهي تكبس عندي. طلعوا تكبيس ل100,000، طلعوا يلا كامل كامل، يد وحده على التكبيس. يلا يهبط ال live، لازم الساعة كي تجوز لازم تكونوا كبستوا 100,000 تكبيسه، sinon يهبط ال live. على بيها هبطنا ال live ضروري. اللي كان معايا الصباح فهمنا احمد شروحات على هذا الصوالح. الفايدة ليكم، الفايدة باش نشرح لكم كامل علاجي، الفايدة راهي ليكم ماشي ليا انا. مرحبا بكم، راني من صباح نكبس، يعطيكم الصحة على التكبيس. سمحي لي اللي راه في العجينة نكمل ونكبس. معليش البنات، اللي تقدر تكبس كبس، واللي ما تقدرش معليش. انا ماذا بيا ال live ما يهبطش، هذا ما كان. مرحبا بكم، هاو عاود طلع البنات، هاو عاود طلع ال live. يعطيكم الصحة كامل اللي كبستو، كامل كامل، ماشي غير وحدة، كامل يعطيكم الصحة كامل، باش وحدة ما تزعف عليا. اللي شفتها واللي ما شفتهاش يعطيكم الصحة كامل، ماني حابة حتى واحد يزعف عليا. شادرتي في العجينة. مرحبا بكم البنات اللي راه يدخل في ال live، مرحبا به. واللي ماشي داير متابعة في اليوتيوب يطلع لليوتيوب بعد ما نوصلوا ل100,000 تكبيسة، اطلعوا لليوتيوب ديروا متابعة ورواحوا. هذه العجينة تاع les fonds de tarte، العجينة السحرية، ديروا متابعة، اللي ما شافش الطريقة يلقى كلش مسجل في اليوتيوب. اللي راكم تدخلوا جدد، اللي حبت تشوف طريقة مع الشرح دير متابعة في اليوتيوب تلقاو كلش. راني من 2020 وانا نحط لكم الوصفات مع الشرح، même هنا في التيك توك راني نحط لكم كلش يا البنات. مرحبا بكم كامل، ديروا متابعة وتلقاو عندي كلش الوصفات مع الشرح surtout في اليوتيوب. باش تفهموا الطريقة كيفاش نخدم لازم تشوفوا الفيديو مسجل، وكاين وصفات مع الشرح واحد اخرين، تلقاو بزاف وصفات فيها. اللي ماشي داير متابعة في اليوتيوب راه مراطي. كملوا طلعوا التكبيس، طلعوا التكبيس ل100,000. درك نعاود لكم الشرح كي طلعوا ل100,000 التكبيس، نعاود لكم العجينة كيفاش باش تنجح لكم. ديروا برك متابعة، متابعة يا البنات. نعاود لكم، شوفوا العجينة هنايا ب220 غرام تاع المارغرين، بكاس يعني كاس تاع المارغرين معمر مليح، تخرج لكم 58 حبه تاع les fonds de tarte. العجينة علاه تخرج لكم؟ parce que فيها الماء. شحال خميره؟ رشه خميره، رشه خميره، رشه برك، رشه هذيك تقدري ديريها تقدري ما ديريهاش. كما قلت لكم les fonds de tarte الحاجة اللي مليحة فيها 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك. 58 حبه تاع وحده تاع les fonds de tarte. اللي عندهم اللي تحب تخدم المشاريع في رمضان تاع les tartelettes، ننصحك بهاد العجينه، هاد العجينة اللي تخرجي فيها الفايده. ننصحكم ديروا متابعه، اللي مازال ما دارش متابعه في اليوتيوب يدير متابعه. راني ن enregistrer لكم les lives اللي راني نخدمهم كامل ونحطهم لكم في اليوتيوب. ومرحبا بكم كامل. غدوه ان شاء الله على 8، اللي حبت تشوف المقروط en direct مرحبا بكم على 8 البنات، 8 تاع الصباح. سكر 3 مغارف، ولازم المارغرين تكون باردة البنات. ربي يقدرك. نط لشغلي وفطوري البنات. كملوا طلعوا التكبيس ل100,000. درك نعاود نشرح لكم مليح الطريقه، وطلعوا ال live باش الناس بزاف اللي يستفادوا معايا. طلعوا ال live دوك يزيدوا يدخلوا البنات جدد باش نشرح لكم على مرة، ما يدخلوش retard. اللي حبت تسمع الطريقة مع الشرح تبقى تكبس حتى نوصلوا ل100,000. يلا البنات 5 دقائق توصلوها ل100,000. راكم تقريبا 170 وحده. طلعوا التكبيس ل100,000. درك نعاود لكم كامل البنات. يلا يا البنات، انا درت حفلة تاع وصفات كامل من عند ميمي. هاي قالت لكم درت الوصفات كامل من عند ميمي، جاو روعه البنات. اللي اول مرة تشوفني غير ديروا متابعه، ننصحكم ديروا متابعه surtout في اليوتيوب. نصيحة مني تطلعوا لليوتيوب، هاي القناة تاعي من 2020 وانا نحط لكم. bien sûr تقدري ديري به les quiches البنات. تطلعوا لهنا لليوتيوب، هاي القناة تاعي تلقاو فيها كامل الوصفات، راهي لي 581 وصفه. متابعه في اليوتيوب يا البنات، كلش تلقاوه هنا. طلعوا لنا التكبيس ل100,000، ودرك نعاود نفهمكم شفويا في العجينة باش تجيك مليحة. ديروا متابعه برك. ومرحبا بكم كامل. وعندك هذا الوصفة نتاع les quiches، bien sûr عندي الوصفة تاع les quiches بال moule المدور بالسلق، هذاك les quiches salées في اليوتيوب bien sûr الوصفة، وكاينه هنا في التيك توك. ديروا متابعه تلقاو وصفات بزاف يساعدوكم يا البنات، راكم مراطين بزاف. ديروا متابعه للناس اللي تحط لكم الوصفات مع الشرح. وراو جاي رمضان، اللي حبت المشاريع تاع les tartelettes ما عليها غير تعتمد بهذه الوصفة. شكرا جزيلا بلا مزية، مرحبا بكم كامل. لا راكم تدخلوا جدد مرحبا مرحبا بكم. ايه محتاجين الوصفات الصديقة كما راكم تشوفوا، راكم تجربوا معايا على المباشر وراكم تشوفوا باللي الوصفات تاوعي ناجحين. عليكم السلام. معليش les quiches كي حطوهم fiançailles bien sûr تقدري تحطيهم، ما تحطيهم surtout كي تخدميهم مليح bien sûr تحطيهم مع les jus خير من البيتزا ولا les salés الاخرين، bien sûr déjà يكلفوا اكثر. معليش تحطيهم، محتاجين الوصفات الصادقة bien sûr. اختي راني معكم en direct وراني نبقى معكم بالربع سوايع. كاين صدق اكثر من هكذا؟ يعطيك الصحة الله يسلمك، مرحبا بكم كامل. نسقسيك معليش، جربيهم اختي، جربي الوصفات اللي راني نحط لكم في اليوتيوب. طلعوا التكبيس البنات، كي حبستوا التكبيس هاو عاود حبط. لازم التكبيس ما يحبسش، لازم بال groupe 5 دقائق يكبسوا نص و5 دقائق يكبسوا النص الاخر. هيا نقسموا على زوج باش يكون التكبيس هكذا ما يحبسش. يعطيك الصحة الله يسلمك، مرحبا بكم. ملي دخلت وانا نكبس. يعطيك الصحة على التكبيس، يعطيك الصحة. كملوا كبسولي البنات، كملوا كبسولي، ويعطيكم الصحة على الكتابة. ملي دخلت وانا نكبس. يعطيك الصحة كنزة، يعطيك الصحة اختي. هذه الوصفة تاع les fonds de tarte لاصحاب المشاريع. راهو جاي رمضان، درك نبدا ندير لكم في الوصفات ان شاء الله. بداو تجربوا البنات من دركا، ندربكم على الوصفات، درك ندربكم. يعطيك الصحة على الكتابة هاجر، كتبيها ماشي ما تكتبيهاش على زوج خطرات، هاك كتبتي خطرة ومن بعد زدتي خطرة. هيا مليح، ما تعوديش تكتبيها بالعشر دقائق باش ما يجيناش الحظر. كل 10 دقائق كتبي لهم، ما تكتبيش خطرة مور خطرة. يعطيك الصحة على الكتابة هاجر، راكي منتبهة معايا مليح، يعطيك الصحة. شوفوا هكذاك والله يبارك، مازال quantité، يعني خدمت الصباح وراني زدت خدمت دركا شحال في السنيوه الاولى راهي طيب، ومازال هاهم بعد ما طابوا. شوفوا البنات هذو ما كنت طيبتهم صباح، شوفوا شحال يجوا شابين. يعطيك الصحة هاجر. يعطيكم الصحة كامل، كملوا كبسولي البنات، يعطيكم الصحة كامل كيما راكم. كملوا طلعوا لنا التكبيس ل100,000. راني معاكم هنا، راني على جالكم واقفة. نكمل نبقى معاكم غير عمرتهم. طلعوا لنا تكبيس يا البنات باش نبقى معاكم. يلا كامل كامل يد وحده في التكبيس باش نبقى معاكم حتى نكمل. ويعطيكم الصحة كامل. عليكم السلام، يعيشك حنونه. عطيني العجينة جيت retard درك. 5 دقائق تكتبها لك هاجر، بعد كل 5 دقائق ولا 10 دقائق تكتبها لك هاجر، راهي نشيطه معايا اليوم. يعطيك الصحة يا هاجر. هاد العجينة تاع les fonds de tarte بالعجينه السحريه، هنا في السوائل هما الاولين. لي ما راهش داير متابعه في اليوتيوب يطلع لليوتيوب يدير متابعه، واللي راهو ي demander في العجينة هنايا يدير متابعه، يلقى بزاف وصفات مع الشرح. راني نحط لكم مع الشرح، اكدوا لي بلي نحط لكم مع الشرح الوصفات، ضروري ديروا متابعه، راهي الفايدة ليكم، هكا ما تراطي والو. يعطيك الصحة، كتبتها الفوق، يعطيك الصحة هاجر. مارغرين نديروها، لا لا لازم تكون باردة المارغرين باش تطلع لك الكريمة، لازم تكون المارغرين باردة. اختي الوصفه، درك نمدلك الوصفه. شوفوا البنات، انا لايفاتي كامل نسجلهم، تلقاو كلش مسجل عندي. ما عرفتش وراه. البنات، les lives كامل راهم مسجلين في اليوتيوب، اللي وصل retard يلقى كلش مسجل باش تعرفوا واش كيفاش نخدم معنا. اللي راهم يدخلوا جد، درك نفهمكم كيفاش راني نخدم. كلش راهو هنايا مسجل. درك انا كي خدمت معكم les tartes اليوم درته لكم مقسوم على زوج، تلقاوه هنايا. ها كلش محطوط هنايا. ميمي بسيطه. البنات، هذا les fonds de tarte ب 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك 58 وحده. العجينة تخرج لك 58 وحده، 58 وحده. ومرحبا بكم كامل. شوفوا كيفاش راني نثقب فيها باش ما تنفخليش. اشتركت معاك ب deux comptes. مرحبا بك، يعطيك الصحة، ما شاء الله، الله يسلمك. مرحبا بكم كامل. راني درت لكم كريمة واحدة اخرى هاد العشية، ديروا لنا متابعه يا البنات برك، تلقاو كلش مع الشرح. شيشي مرحبا، مرحبا بك شيشي. شحال درجة تاع ال four؟ شوفي درجة تاع ال four درتها 200 درجة، والوقت حتى تشوفيهم حمارو. ما زلتي ما خلصتيش، راني معاهم، خاطر راه تخرج لك 58 حبة، تخرج لك الله يبارك، راهي 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك، تحبيك الجنة. 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك 58 حبة تاع les fonds de tarte، parce que فيها الماء وفيها الزيت. البنات غدوه ان شاء الله الصباح تلقاو ال live مسجل، العجينة en direct وكلش بالصدق والمصداقيه. بيرل ورينا ميمي tartelettes. هاي الصباح درت معاكم هادو ما تاع les citrons، هاي الوصفة تاع الصباح. ودرك راني ندير لكم كريمة diplomate ونكمل لكم نعمرهم معاكم. عليكم السلام شطح ايمان، مرحبا بكم. ما زلتي ميمي؟ لا لا، كوبيت ايمان، فتحت الصباح واليوم درت لهم صباح كريمة citron وال meringue و la pâte تاع هذه العجينة السحريه. والعشيه درت لهم العجينة، كملت معهم العجينة ودرت لهم الكريمة تاع diplomate. غدوه ان شاء الله ديرنا ان شاء الله، غدوه ان شاء الله نوضو بكري. غدوه ان شاء الله عندي commande تاع المقروط، راني درتو شحال من خطره mais نعاود نفتح به. دوك اللي خدمتها نفتح بيكم، نفتح بها ال live. دوك الحاجة اللي درتها نفتح بها ال live باش نكون حاضره معاكم. وين كتبتي العجينة؟ كتبتها العجينة مصباحية تكتب فيها. كيفاه درتي المورانغ؟ درك نقول لك كيفاش درت المورانغ. كبسونا، طلعوا التكبيس 100,000. البنات عندي زوج سوايع وانا حاله، طلعوا اموال 100,000. درك نقول لك، نعاود لك كلش وتلقاو كلش عندي مع الشرح. راني ندير لكم كلش مع الشرح يا البنات. شوفوا هنايا العجينة شحال تجي متحوفه، ها normalement راهي باينة. اليوم كي راهي الشتا راهي ناقصه الاضاءة. site web كيفاش درتي المورانغ؟ معليش اللي وصل retard يلقى كلش مسجل في اليوتيوب، ديروا متابعه برك في اليوتيوب تلقاو كلش عندي. ايمان راني نحط كلش مسجل وعندي الوصفات مع الشرح في اليوتيوب. السنيوه الاولى راهي طابت، ندير هذه الطيب ونوريكم كيفاش جاو اللي خرج دركا. لاصحاب المشاريع. شوفوا هذه حمرت شوية زياده. لاصحاب المشاريع، شوفوا حبيتي تنقصي لها الحموريه نقصي لها الحموريه. كاين هذه وهذه طابو شوية زياده، mais معليش هكذا اللي تجي بنينه. même كي طول لكم ما ينتكلوش، يجوا بنان. شوفوا les fonds de tarte هذوما نحطهم هنايا هكذا. les fonds de tarte هذوما 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك 58 حبه تاع les fonds de tarte. هاهم اختي. المقروط ال four تاع ال four اختي. ربي يعينك. شفتك الصباح كنت عند الطبيب، ما تفرجش كلش. اللي ما وصلش ولا ما تفرجش كلش، كلش مسجل، كلش راهو مسجل في اليوتيوب كلش. دركا نخليهم يبردوا شوية برك. اللي مازال ما دارتش فيلم صاياني دخلت سنيوه في الكوشة درك نكبس. ايا كبسوا البنات، طلعوا 100,000 مشاهده، 100,000 تكبيسه باش نكمل معكم. ما راهي مازالت سخونة باش نكمل العجينة. هذا الوقت مليح احسن من الصباح. نولي نفتح deux fois، صباح وعشية. bien sûr تقدروا تخبوهم في ال congélateur، ولا صحاب المشاريع ننصحكم بهذه العجينة parce que اقتصادية، وهذه هي العجينة اللي تخرج parce que فيها الماء، فيها كاس تاع الماء. عليكم السلام، مرحبا بكم. اللي راه جديد عندي يدير متابعه. واش نقدروا نحتفظوا؟ bien sûr تقدري تخبيهم في ال congélateur، ديريهم برك في باطا وديريهم ال sachet. يعطيك الصحة، ربي يحفظك. شوفوا عندي طيبة شوية زيادة، نشوفوا هنايا كيفاش تخرج شابه. شوفوا يعطيك الصحة، بسم الله ما شاء الله، الله يسلمك، مرحبا بكم. هذوما كامل طابو شابين، كاين حبه وحده برك اللي طابت شوية زيادة، mais normal. درت المقروط جاني top حبيبتي، بصحتك. وعليكم السلام نبيلة. الوصفة اللي يحب يدير الوصفة كبسوا طلعوا 100,000 البنات. علاه ما كنتش تكبسوا لي؟ ندير لكم الشريط الاحمر، ديروا ليموجي الضاحك وكبسوا على الشريط الاحمر. هيا كامل ليموجي الضاحك. درك نمد لكم، طلعوا 100,000. درك نعاود نشرح لكم بالتفصيل بالتدقيق. يلا البنات، عليكم السلام، يسلمك، مرحبا بكم كامل. ليموجي الضاحك يا البنات، يلا كامل. يعطيك الصحة على الاشتراك في القلب. كبسوا على الشريط الأحمر دوك بالخف بالخف يطلع 100,000 على الشريط الأحمر. يلا يا البنات كامل يد وحدة. ما درتي فيه؟ درك نعاود لكم، لاكم تدخلوا دركا كبسوا على الشريط الاحمر. حاجة 8 من 150 وحده، حاجة 8 اللي داروا لي موجي. اللي حبت الوصفة تروح لليوتيوب. هيا مرحبا بكم. درك نعاود لكم كامل les ingrédients. كبسوا طلعوا 100,000 نمد لكم les ingrédients. وهذه الوصفة من انجح الوصفات تاع les fonds de tarte وتخرج لكم quantité كبيرة. شوفوا يا البنات سنيوه اللي راهي طيب في ال four، وهادو ما كامل، واللي عمرت حاشا ب 220 تاع غرام تاع المارغرين. هذه الوصفة من انجح الوصفات، قلت لكم كبسوا وصلوا 100,000 نمد لكم الوصفة. راهي شوفوا هذه العجينة حاشا 220 غرام تاع المارغرين تخرج لكم 58 حبه تاع les fonds de tarte. لاصحاب المشاريع pointez هنا معايا. اللي حبت دير مشروع تاع les fonds de tarte ما عليها غير تجرب هذه الوصفة. هذا وين جيت، مرحبا بك. طلعوا التكبيس البنات، اللي هذا وين دخلتوا كبسوا طلعوا التكبيس، تستاهلوا. كبسوا يا البنات كبسوا، ما احبسوا 5 دقائق ما تكومونتيوش، شدوا غير التكبيس، تكبيس برك، طلعوا التكبيس برك. وكل حاجة راني نحطها لكم في اليوتيوب. اللايفاتي كامل رجعي داك الشريط باش البنات الشريط الاحمر ديروا ليموجي وكبسوا على الشريط الاحمر. L'emoji الضاحك وكبسوا على الشريط الاحمر كامل كامل. بنات يلا وين راكم الاخرين؟ يلا كامل كامل، يد وحده. درك نعاود لكم les ingrédients كامل كامل، بصح حتى نتوما كامل تفاعلوا تفاعلوا يلا. كبسوا البنات، طلعوا التكبيس وتلقاو الوصفات مع الشرح في اليوتيوب. راني من 2020 وانا نحط لكم الوصفات مع الشرح، اكدوا لي باللي مع الشرح تلقاو بزاف وصفات، وصفاتي ما يخلصوش في اليوتيوب. ومرحبا بكم كامل. يعطيكم الصحة كامل، هاكم قريب تكملوا 100,000. يلا كامل يد وحدة، يلا البنات باش نكمل نطلع الكريمة معاكم، كريمة الدبلومات نكمل نواسيها معاكم. يلا كامل البنات ديروا متابعة وتلقاو وصفاتي كامل هنايا في اليوتيوب. راكم داخلين جدد مرحبا بكم، اطلعوا لليوتيوب، هاي ليك القناة ميمي بسيطة، عندي 581 وصفة من 2020 وانا نحط لكم في الوصفات، تلقاو les desserts، تلقاو بزاف وصفات تحتاجوهم. وعليكم السلام، مرحبا بك، مرحبا بكم البنات. ديروا متابعة في اليوتيوب. شريت les moules ودرك جربتهم نخدم ان شاء الله ام غيث. عليكم السلام، مرحبا بك، مرحبا بكم البنات كامل، راكم تدخلوا مرحبا بكم. راني نحط لكم وصفات مع الشرح، ديروا برك متابعه. وراني هذه الوصفة تاع les fonds de tarte لاصحاب المشاريع. 220 غرام تاع المارغرين تخرج لك 58 وحده تاع les fonds de tarte. هذه هي العجينة السحريه تاع les fonds de tarte. كبسوا برك، كبسوا برك، تدو كلش من عندي. يعطيك الصحة، ربي يوفقك ان شاء الله، ربي يوفقنا كامل البنات. ديروا لي برك متابعة، نحتاجكم برك ديروا متابعة، هذا ما كان متابعة و les j'aime و les commentaires. دوك يعطيكم الصحة. دوك ندير الشريط الأحمر. دوك كي تكبسوا كامل دقيقة واحدة، كان يد واحدة ما تصفق كما يقولوا كامل، ديروا l'emoji ضاحك وكبسوا على الشريط الأحمر، دوك يطلع ال live. يلا كامل كامل كيف كيف. يلا عليكم السلام. كبسوا على الشريط الأحمر من بعد دقيقة توصلوا. يعطيكم الصحة كامل اللي راكم تكبسوا، يعطيكم الصحة. فتحت مشروع تستاهلي، الله يسلمك. مرحبا بكم كامل بنات، هيا يعطيكم الصحة كامل. هاك وصلت لنا 100,000، يعطيكم كامل الصحة. العجينة خيال طوب، راني يعطيك الصحة تستاهلي. يا مرحبا بكم، يعطيكم الصحة نتوما ثاني اللي كبستو وصلتونا 100,000 تكبيسة. هاي كامل يعطيكم الصحة. دركا بقاو زيدو كبسوا شوية، تستاهلي كل خير. ممكن الوصفة في اليوتيوب البنات، كلش راه في اليوتيوب. شحال درتي فرينه؟ الفرينة حتى تلتم لك العجينة، تديرك même pas كيلو، تخليه غير شوية من كيلو. يعيشك les moules ما يلصقوش، bien sûr ما يلصقوش. هذا وين نحيتهم، هذا وين طيبت ونحيتهم، نحيتهم قدامكم. اللي راه يدخل جديد يدير متابعه، راني دائما ندير لكم les lives الوصفات تدوهم من العجينة وروح. Les lives توعي نرجستريهم لكم كامل، وراهم كامل مرجستريين ونحطهم لكم في اليوتيوب. البنات راهم يكتبوا لكم، يعطيكم الصحه. الوصفات مع الشرح راهم في اليوتيوب، باش تفهمي الطريقة روحي شوفي مع الشرح في اليوتيوب. عليكم السلام، مرحبا بك. La pâte هذه العجينة السحريه تاع les fonds de tarte، وباش تشوفي وين نجحوا لك غدوه ان شاء الله نرجستري لكم الطريقة مع الاخر، الخدمة تاعها كامل نديرها في اليوتيوب، راني نسجل لكم كلش. البنات مرحبا بكم. وعليكم السلام، مرحبا بكم كامل، راكم تدخلوا، اهلا وسهلا فيكم. البنات اللي راكم داخلين جدد ديروا لي متابعه في اليوتيوب، هاي قناتي على اليوتيوب ميمي بسيطة، راهي كامل الوصفات فيها، ها هي. البنات هذا اليوتيوب، هاي لك قناتي، ديروا متابعه هنا، راهو كلش موجود هنايا، كلش موجود، ديروا برك متابعه capturer ومقبل ما نحيه. هذا اليوتيوب، capturer وعلى الاسم تاع اليوتيوب. وبارطاجيو البنات الوصفات الناجحين، بارطاجيوهم مع les amis تاعكم كلش. دوك نروح ندخل، كبسونا نقعدوا هنا شوية، درك نكمل نعمرهم معاكم ومن بعد تدخلوا تلقاو كلش مسجل ثما، كلش حاجة اللي ما تلقايهاش هنا تلقايها ثما. وصفاتي من 2020 وانا نحط ثما، من قبل كاع الكورونا. عاودينا شوفي روحي لليوتيوب تلقاي مع الشرح، احسن حاجة شوفي مع الشرح والطريقة، خدمتو en direct، كلش نسجلو من الاول للاخر. اللايفاتي كامل نسجلهم لكم يا البنات باش ناكد لكم نتوما دومونديتوهم مني، وكامل صوتو، درت لكم التصويت من قبل، قلت لكم شكون يحب نسجل، كامل قالوا لي سجلي، خاطر على بالي بلي ما نحكمكمش كامل في وقت واحد، كاين اللي يخرج الصباح، كاين اللي يخرج العشية، كاين اللي ما يحضرش اليوم، ça dépend، باش ما تراطي والو نحط لكم. هذه ماشي commande، هذه ليا اختي. وشوفي درت صباح ال meringue وال citron، les tartelettes بال meringue بال citron، ودركا درت لكم crème diplomate. ومرحبا بكم كامل كيما راكم، كلش راني نسجلو ونحطو كلش. وصفة الكريمة دوك نقول لك الوصفة، صبري عليا شوية نمد لك كلش. شوفي الكريمة، ديري زوج حبات بيض كاملين وكاس ناقص اندوا سكر وزوج مغارف ونص تاع المايزينا، خلطيهم مليح، و la vanille bien sûr، ديري زوج مغارف صغار تاع la vanille، وزيدي لهم نص ريتله تاع الحليب يكون سخون. هذه هي الوصفة. وغطيهم مليح، زيدي كي تعقد زيدي لهم مغرفه صغيرة تاع المارغرين، وغطيها وخليها تبرد، خليها تبرد شوية من بعد غطيها. دخلي في اليوتيوب كلش راني حطاتو، كلش. خرجوا quantité كبيرة كبيرة كبيرة، ما كاش الوصفة تخرج لك quantité قد هذه. لاصحاب المشاريع راهو جاي رمضان، وجربوهم، جربوا بالفنجان دركا ليكم، واذا عجبتكم الوصفة طبقوها واعتمدوا عليها. راني كل يوم ندير لكم les lives صباح على 8، ونعاود نفتح لكم مور ظهر. اختي دخلت الكاطو نتاع ال cake chocolat هو الاخراني راهو في اليوتيوب. شوفي هذاك خدمته en direct، راهو في اليوتيوب، حطيته صباح، هو الاخراني اللي حطيته. كريمة البيضة هذه هي العجينة، ماشي شونتي، هذه هي العجينة تاع les fonds de tarte. الكريمة البيضة هذه هي العجينة تاع les fonds de tarte. شفتي كيفاش تبيض؟ شفتي كيفاش تطلع تولي كريمة؟ هذيك هي العجينة تاع les fonds de tarte، تجي ولا اروع العجينة هذه يا البنات. راني نخدم فيها المورانغ، راك تتبعي فيا، هاي ليك راهي تطبق معايا الوصفة. من بعد خلي لهم تعليقات في المقاطع. Bien sûr كي تبرد نزيد لها المغارف تاع الشونتيي ونطلعها. انا جديدة معاكم، مرحبا بك. عليكم السلام، مرحبا بك، مرحبا بكم. لكم تدخلوا جديد، مرحبا بكم. الوصفة في اليوتيوب البنات، لكم تدخلوا جدد ديروا متابعه، تولي بيضة هكذاك. ايه غدوه ان شاء الله شوفي ال live enregistré، شوفي كيفاش تولي. يا اخي خدمت en direct ولايفاتي كامل مسجلين، غدوه ان شاء الله تدخلي وشوفي. شفتي كيفاش تولي؟ تطلع puisque بيك ربي يعيشك. عاودي لي المورانغ، درك نعاود لك اختي، درك نعاود لكم المورانغ ونعاود لكم كلش. المورانغ شوفي ديري بياض بيضة وربع مغارف، كبار سكر، وطلعيهم في bain-marie، طلعيهم مليح، بقاي تطلعي فيها حتى تشوفي هذاك السكر ذاب تقريبا، ذاب، هو ما يذوبش مليح مليح، mais حتى تطلع لك وهذاك السكر يذوب مليح. هذه هي الوصفة تاع المورانغ. ودرك نكمل نطلع الكريمة ال diplomate معاكم وغير فينيتها باش نهبط ال live. العجينة لا العجينة شوفي خدمت الصباح ومن بعد خدمت الصباح نص ومن بعد العشية كملت نص باش نكونوا متفاهمين. العجينة هنا حبيتي خدميها direct، واذا خليتيها ترتاح عاودي دخلي تلقيها طلقت الزيت تاعها، عاودي دخلي لها الزيت هذيك. L'essentiel اللي ماشي داير متابعه في اليوتيوب ننصحكم ديروا متابعه، parce que تلقاو كل حاجة تما، كل حاجة même لايفات اللي فاتوكم كامل تلقاوهم enregistrés، شوفوهم بعقلكم. كل ما يكون عندكم الوقت شوفوه شوية، ماشي شرط تشوفوا live كامل. كي تشوفي المقطع اللي تحتاجيه زربي شوية. دركا هنا بقيت نخدم بزاف، زربي للاخر باش تكوني هكذاك ما تعطليش وقتك ثاني. انتي نص ريتله حليب، نص ريتله ماشي ريتله، نص ريتله حليب البنات. يعطيكم الصحة على الكتابة اللي راكم تكتبوا لي. هاجر يعطيك الصحة على الكتابة، واي حاجة ما فهمتوهاش روحوا الفيديوهات مع الشرح اللي راهي في اليوتيوب، واللايفاتي كاملة راني نرجستريهم لكم نحطهم لكم باش ما تراطيو والو. Bien sûr نثقبهم درك نثقبهم درك تشوفي. بقاو معايا البنات حتى نكمل. هادو هما les fonds de tarte اللي حبت المشاريع، هذه هي اللي تخرجك في الفايدة، هذه هي الحاجة اللي تخرجك في الفايدة. راهو جاي رمضان وعلى بالي بلي كامل تخمموا في المشاريع. العجينة زايدة الوصفة البنات، اللي حبت الوصفة مع الشرح ما عليها غير تدخل للقناة. البنات اللي راكم تدخلوا جدد ديروا متابعه هنايا في اليوتيوب، هاي قناتي في اليوتيوب، ديروا متابعه هنايا، كابتوريو القناة هذه تاع اليوتيوب كلش تلقاوه هنايا. هذه قناتي فيها 581 وصفه، راني من 2020 وانا نحط لكم الوصفات. ديروا متابعه في اليوتيوب وديروا متابعه هنا، درك يولوا يطلعوا الفيديوهات مشاهده، نجيب لكم كلش لهنا. هنا نثقبهم على السريع. هذا رمضان برعاية ميمي بسيطة. يا مرحبا بكم كامل. ونزيد ندير لكم درك، قلت لكم نوعدتكم ندير لكم الوصفات، نبدا لكم بكري اختي باه نعوض الشيكولا امباسادور. شوفي chocolat noir واحدة اخرى، شوفي chocolat noir واحدة اخرى، ماشي شرط امباسادور. ديروا متابعه يا البنات، متابعه اللي حبت تحضر صباح 8. اللي راهي جديدة عندي راح ندير لكم مقروط en direct، مقروط الكوشة en direct. راني مروجيستريتهم لكم، mais عندي commande تاعو نعاودو. مرحبا بكم. تنصحي بنوع مليح؟ ما على باليش اختي، شوفي انتي وبلاصتكم واش فيها. الوجدان مليحة، ايه مليحة الوجدان bien sûr. شوفوا هنا شحال حبيتي تحمريهم زيادة، دوك نتوما حبيتو تحمروهم ولا حبيتو تخلوهم بيوضه. من الاحسن تحمروهم شوية زيادة، خسارة ما لحقتش، معليش كلش مروجستري ان شاء الله. اللي لحقوا retard كلش مروجستري البنات، كل حاجة راهي مروجستريه في اليوتيوب، كل حاجة ما تراطي والو من عندي. ولا مرة عملت حلويات في حياتي. تنجحي ان شاء الله اختي، تنجحي، تبعيني راح تنجحي ان شاء الله. ديروا لي متابعه يا البنات، اللي مازال ما دارتش متابعه نصحها دير متابعه، parce que انا نحط لكم وصفات بزاف. اللي حبت تدخل اليوتيوب البنات اللي راكو تديمونديو في القناة هذا وين دخلتو، ها هو اليوتيوب تاعي، ها هي قناتي، هاي القناة تاعي، وهاملك الوصفات اللي راني حاطه. البارح درت لكم هذا الكيك، وهاوليك les lives تاعي راهم مروجستريين، ما نطلع حتى وحده اختي، راح نرجستري ال live تاعي، ما نقدرش نطلع، سامحوني. كنت نطلع واحد الوقت mais ديسيديت بلي ما نزيدش نطلع، باش كي نرجستري ال live يفهموني الناس، وسامحوني يا بنات. ان شاء الله نولي ندير les lives spécial للقسره ونطلعكم، كي يكون عندي الوقت ندير les lives تاع القسره ان شاء الله. يعطيك الصحة بلا مزية. خيرت fraîche وابونيو، ابونيو وما تراطيوش. يعطيك الصحة بلا مزية، مرحبا بكم. ابونيو في اليوتيوب وما تراطيوش، parce que تلقاو وصفات ناجحين، surtout جاي رمضان تلقاو بزاف les desserts ولا les plats، حاجة سهلة وشابه، تلقاو بزاف وصفات. جاتني سخونة ما قدرتش نرفدها. ها هم طيبيهم من تحت ومن بعد من الفوق، bien sûr لازم ضروري. البنات كملوا كبسوا باش نكمل نعمرهم معاكم. هامليك شوفوا، ومازال سنيوه طيب وراني معمره منهم. هذوما كامل، شوفوا هذوما كامل ب220 غرام تاع المارغرين. شوفوا شحال quantité، شوفوا شحال quantité، شوف quantité كبيرة. نفتح صباح، انا لازم نحمرهم هكذا. اختي تعيشي، كيفاه ندير باش les moules ما يلصقوش؟ اختي، هذا وين نحيتهم معاكم، ما يلصقوش. الحاجة اللي تلصق لك، الا كانوا شامخين يلصقوا لك. Les moules الا كانوا شامخين يلصقوا لك. نشفيهم مليح، هذا ما كان، ما يجوش يابسين، ما يجوش يابسين. شوفي القوام، هذه قسمتها معاهم، شوفي القوام تاعهم كيفاش يجي. شوف، تجي كي الكاطو. شحال من درجه؟ 200 درجه. واش عملت؟ زبدة قداه؟ 220 بلا بيض. هاد العجينه، العجينة السحريه، هاد العجينة يا البنات بلا بيض، هاي كتبتها لكم هاجر. وباش تفهموا مليح، شفتوا هذاك الفيديو اللي كنت نخلط ولات شغل مايونيز، كما قالت لي وحده هذاك وشنو الا مايونيز، هذيك العجينة تاع les fonds de tarte. وباش تشوفوا طريقه بالتفصيل دخلوا اليوتيوب، هاي قناتي في اليوتيوب ميمي بسيطة. البنات ديروا متابعه، غدوه ان شاء الله تفهموا كلش. راني دائما ن enregistrer لكم les lives تاوعي باش اللي وصل retard وما شافش ال live ودار abonné راه جديد عندي، نزيدو ديروا متابعه هنايا. شحال يبقاو هكذا في الفرن؟ ما يطولوش بزاف. درك نزيد نطلع معكم الكريمة اللي خدمتها معكم اليوم، وديروا متابعه. ننصحكم يا البنات ما قبل ما تنساو ديروا capture للقناة. شوفوا 581 وصفه. يعطيكم الصحة للاشتراكات في القلب كامل. راني من 2020 وانا نحط لكم، ديروا متابعه parce que راني شوفوا البنات تلقاو عندي كلش، شوفوا تلقاو عندي كلش، soit حلو soit مالح soit les desserts. ها شوفوا les desserts اللي راني حاطه، تلقاو عندي كلش. ها هم les tartelettes. وصفاتك رائعة البنات اللي راكم جربوها، تجي روعه البنات، جربوها. اللي راكم جدد هنايا ديروا متابعه في اليوتيوب، ديروا هنايا وديروا في اليوتيوب، ما تنساوش surtout اليوتيوب parce que راني قديمة فيه. ننصحكم ديروا في اليوتيوب باش تلقاو كلش، même les lives اللي يدخل retard يلقى كلش تما. اللي ماشي داير متابعه ننصحكم، انا قلت لكم وانتم دبروا راسكم. ومرحبا بكم البنات كامل. اللي ما فهمتش كاش حاجة تبعث لي في ال privé نجاوبكم كامل، يعني يبعثوا لي في ال privé انا نجاوبهم كامل، ما نخلي حتى وحده. l'essentiel يكونوا بنات، هذا هو. عليكم السلام، مرحبا بكم. اللي راه جديد وصل retard يلقى كامل الوصفات في اليوتيوب، مرحبا بكم كامل. اختي la crème تجيني سايحه، درتي لها المايزينا ناقصه. ديك الكريمة جاتك هايلة، بصحتك، يعطيك الصحة ما شاء الله، الله يسلمك. مرحبا بكم يا البنات، مرحبا بكم. درك هنايا نوجدوا les tartelettes تاوعنا، نوجدوا دوك نوريكم واش ندير فيهم. دوك هذه الخطوة اختيارية، حبيتي ديري banane، حبيتي ديري تفاح، حبيتي ديري نكتارين، ولا واش حبيتي ديري. دركا ما بيد هادو ما درتهم مدورين، دركا ندير ال ovale، نطبق معاكم ومن بعد نطلعوا الكريمة. قسمه تزيد تبرد مليح. هنا في les moules واش ندير في هاد les fonds de tarte، اعطيني قيس تاع الكاس. يعطيكم الصحة يا البنات كامل ومرحبا بكم. واللي حبت كاش حاجة تبعث لي في الخاص، وديروا لي برك متابعه في اليوتيوب. هذا ما كان، هما حاجات واحد اخرين كامل تلقاوهم عندي. هذه نحيها راهي حمراء زياده، ندير هذه في بلاصتها. البنات واش ندير هنايا؟ ندير طبقه تاع ال banane هكذا، زوج زوج برك. حبيتو تزيدوا الكراميل زيدوا، حبيتو تزيدوا الكراميل زيدوا يا البنات. اعطيني القيس كاس قارص واش نعمل؟ ما فهمتش اختي واش حبيتي تقولي. بال banane تجي بنينه، انا درتها بالنكتارين، درتها لكم قبل في ال live بالنكتارين، جات ثاني بنينه. درك حبيتي ديري ال banane ولا ديري حاجة واحدة اخرى، حبيتي ديري الفاكهة من الفوق ديري من الفوق. انا نديرها من تحت، نديرها من تحت ونكمل نعمرها. تجي تهبل، شهيتكم في الجنة. البنات نطلع معكم الكريمة ونكمل نبوشيهم معكم ونقول لكم بقاو على خير، ويعطيكم الصحة كامل اللي حضرتوا معايا واللي كبستوا واللي بارطاجيتوا كامل كامل. شهيتيني، شهيتكم في الجنة. وعليكم السلام، مرحبا بكم كامل اللي راكم حاضرين. هنايا واش ندير؟ نزيد 3 مغارف ولا 4 تاع الشونتيي على حساب الحلاوة تاعها، ونكمل نطلعهم مليح. ضروري البنات طلعوهم مليح، والكريمه هذه تبقى شاده روحها. شتي عاودي لي الكريمة درك نعاود لك، ما كاش مشكل، نعاود لكم كامل بنات. البنات الكريمة هذه تجي ثقيلة وتجي شحال بنينه، ننصحكم تجربوها. دركا هنايا نعمر ونكمل نبوشيهم parce que ما بقاليش بزاف الوقت وتليفوني déchargé. نكمل نبوشيهم معاكم، واللي يوصل retard يلقى كلش مسجل في اليوتيوب، كلش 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 مسجل في اليوتيوب. كل حاجة اللي نجريها لكم على جالكم، نريجستريها على جالكم. ضروري تروحوا ديروا متابعه وتشوفوا les lives اللي فاتوكم، نصيحة مني ليكم خاطر نتوما اللي راكم رايحين تستفادوا منهم، وراني نحطهم على جالكم من تحت الطلبات تاعكم. هنا نحيها ونكمل نعمرهم. البنات يا اخي راكم تسمعوا فيا، ما راهوش حابس ال live، ان شاء الله ما يكونش حابس ال live. المهم صباح هاني درت لكم les tartelettes en citron و les tartelettes. ايا bien، شوفوا نعمرهم معاكم. هاي ليك، هيا bien، كي راكم تسمعوا فيا bien البنات. هاد الكريمة ننصحكم تجربوها، تجي ثقيلة ومر ما تبرد تزيد تشد روحها اكثر. Please la recette درك نمد لكم، واللي راه جديد عندي راني ن enregistrer les lives كامل ونحطه لكم في اليوتيوب. مرحبا بكم كامل. الكريمة جات على حسب الحبات اللي راهم في الطبسي. البنان علاش درتيه من تحت؟ درتوه من تحت، حبيتي ديريه من الفوق ديريه من الفوق، حبيتي ديريه من الفوق ديريه من الفوق. دوك ال décoration تي واش حبيتي.